السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة أبعثها لكم عبر هذه الحلقة. في سعي الإنسان الدائم لفهم ذاته ومكانته في هذا الكون، تتعدد سبل المعرفة وتتنوع مصادرها، ومن بين هذه المصادر تبرز بعض الأعمال الفكرية التي تتناول جوانب غير مألوفة من التجربة الإنسانية، مقدمة منظورات قد تثير الفضول وتدعو إلى التأمل. واليوم سنتناول بالحديث كتابا أثار الكثير من النقاش والاهتمام في الأوساط الفكرية والنفسية، وهو كتاب رحلة الروح للدكتور مايكل نيوتن. هذا الكتاب الذي يعتمد على دراسة حالات نفسية معمقة وتقنيات التنويم المغناطيسي، يقدم رؤى حول تصورات بعض الأفراد لتجاربهم الروحية بين الحيوات. ومن المهم أن أؤكد أن ما سيتم عرضه هنا يندرج في إطار الثقافة العامة والدراسات النفسية التأملية، ولا يهدف بأي حال من الأحوال إلى المساس بالمعتقدات الدينية الراسخة أو المسلمات الإيمانية. فالإيمان بقضايا الغيب هو ركن أساسي في ديننا الحنيف، وله مصادره ومرجعياته الواضحة. فالغاية من استعراض أفكار هذا الكتاب هو إثراء المعرفة وفتح آفاق للتفكير في كيفية تناول بعض العلوم الإنسانية لمفاهيم الروح والوجود، مع الحفاظ الكامل على احترامنا وتقديرنا لعقائدنا الإسلامية السمحة التي لا تتبدل ولا تتغير. لننظر إلى هذا الفيديو كفرصة للاطلاع على منظور مختلف قد يضيف إلى حصيلتنا الثقافية دون أن يتعارض مع ثوابتنا الإيمانية. يعد كتاب رحلة الروح دراسة حالات عن الحياة بين الحيوات هو للدكتور مايكل نيوتن علامة فارقة في مجال استكشاف الوعي البشري وما وراء الحياة. وقد صدر هذا الكتاب عام 1994، وأحدث تأثيرا عميقا في فهم الكثيرين لمصير الروح بعد الموت وقبل العودة إلى الحياة الجسدية مرة أخرى. يقدم نيوتن، وهو طبيب نفسي ومعالج بالتنويم المغناطيسي، رؤى فريدة ومفصلة عن العالم الروحي، مستندا في ذلك إلى عقود من الأبحاث وعشرات الحالات التي خضعت للتنويم المغناطيسي العميق. وتكمن قوة عمل الدكتور نيوتن في منهجيته الفريدة التي طورها، والتي تعتمد على التنويم المغناطيسي العميق لإعادة المرضى إلى حالة الوعي الفائق. في هذه الحالة يتمكن الشخص من استعادة ذكرياته عن الفترة التي قضتها روحه في العالم الروحي بين حياتين جسديتين. لم يكن نيوتن يبحث عن ذكريات الحياة الماضية فحسب، بل كان يركز على ما يحدث للروح بعد الموت وقبل الولادة الجديدة. وقد جمع نيوتن بيانات من آلاف الحالات، مما سمح له بتحديد أنماط متكررة ومفاهيم مشتركة تشكل خريطة تفصيلية للعالم الروحي. ووفقا لشهادات الحالات التي درسها الدكتور نيوتن، تمر الروح بسلسلة من المراحل المنظمة بعد مغادرة الجسد. أولا، الموت والمغادرة. فعند وفاة الجسد تشعر الروح بالتحرر والانفصال. غالبا ما تصف الحالات شعورا بالراحة والحرية، وقد تبقى الروح بالقرب من الجسد لفترة وجيزة قبل أن تبدأ رحلتها. ثانيا، البوابة واللقاء الأول. هنا يتحدث نيوتن ويقول أن الروح تنتقل عبر نفق أو نحو ضوء ساطع، حيث تلتقي بمرشدها الروحي. هذا المرشد الذي غالبا ما يكون روحا متقدمة يقدم التوجيه والدعم للروح العائدة. ثالثا، العودة إلى الوطن. يقول نيوتن بعد اللقاء مع المرشد تعود الروح إلى مجموعتها الروحية.
هذه المجموعات تتكون من أرواح مرتبطة ببعضها البعض بعمق، وقد تجسدت معا في حيوات سابقة. يوصف هذا اللقاء بأنه عودة إلى العائلة الحقيقية، حيث يسود الحب والتفاهم الغير المشروط. رابعا، التوجيه والمراجعة. يقول نيوتن داخل المجموعة الروحية: تخضع الروح لمراجعة أولية لحياتها الماضية، يتم تحليل الأحداث والقرارات والتحديات التي واجهتها الروح، ليس للحكم عليها بل للتعلم منها وفهم الدروس المستفادة. خامسا، التصنيف والتطور الروحي. هنا يقول نيوتن: يتم تصنيف الأرواح بناء على مستوى تطورها الروحي. ويصف نيوتن مستويات مختلفة من الأرواح، من المبتدئة إلى المتقدمة، والتي غالبا ما ترتبط بألوان معينة من الهالة الروحية. وهكذا شرحها نيوتن. فأولا، روح مبتدئة لون هالتها أبيض، والخصائص الرئيسية فهي أرواح جديدة خبرتها قليلة في التجسد، تركز على التعلم. ثانيا، روح متوسطة لون هالتها أصفر شاحب، خصائصها الرئيسية أنها بدأت في اكتساب الخبرة، تتعلم كيفية التعامل مع التحديات الجسدية. ثم ثالثا ورابعا، متوسط ومتقدم، ولون الهالة ذهبي برتقالي. يقول نيوتن: هذه النوع من الأرواح لها خبرة أكبر وتسعى لتحقيق التوازن بين المادة والروح، تتعلم دروسا أكثر تعقيدا. خامسا، المستوى الخامس للروح وهو المتقدم، لون الهالة الذي يميزه هو الأزرق، وهي أرواح ذات حكمة عميقة، غالبا ما تعمل كمرشدين أو كمعلمين للآخرين. وسادسا وأخيرا، وهو الروح المعلم أو السيد، ولونها أرجواني داكن، وهي أرواح ذات تطور روحي عال جدا، تساهم في توجيه الكون وتطوره. ثم يذكر الدكتور نيوتن يحكي عن مجلس الحكماء. يقول: تقدم الروح أمام مجلس الحكماء، وهو مجموعة من الكائنات الروحية المتقدمة وذات الحكمة العالية. ولا يهدف هذا المجلس إلى إصدار الأحكام، بل إلى تقديم تقييم شامل لتقدم الروح، وتقديم المشورة والتوجيه بشأن الدروس التي تحتاج إلى تعلمها في المستقبل. وتوصف هذه التجربة بأنها مليئة بالحب والتفاهم، حيث يتم التركيز على النمو الروحي. ثم سابعا، اختيار الحياة القادمة. يقول نيوتن: بعد مراجعة شاملة تبدأ الروح في عملية اختيار حياتها الجسدية القادمة. تتضمن هذه العملية اختيار الجسد والعائلة والبيئة الثقافية، وحتى التحديات والعقبات الرئيسية التي ستواجهها. يتم هذا الاختيار بعناية فائقة بهدف تحقيق أقصى قدر من النمو الروحي وتعلم الدروس الضرورية. والخطوة الثامنة والأخيرة وهي الاستعداد والولادة. فقبل التجسد، يقول نيوتن، تخضع الروح لفترة من الاستعداد، حيث يتم تذكيرها بأهدافها وتحدياتها في الحياة القادمة، ثم تدخل الروح الجسد الجديد عادة في مرحلة مبكرة من الحمل، لتبدأ دورة حياة جديدة. وبالإضافة إلى المراحل التي ذكرها نيوتن، يطرح الكتاب رحلة الروح عدة مفاهيم جوهرية. فمثلا مفهوم رفقاء الروح. هنا يؤكد نيوتن أن الأرواح غالبا ما تتجسد معا في حيوات مختلفة، وتلعب أدوارا متنوعة في حياة بعضها البعض، سواء كأفراد عائلة، أصدقاء، أو حتى خصوم، وكل ذلك بهدف التعلم المتبادل. ثم يتحدث عن المرشدين الروحيين، ويقول: تلعب الأرواح المرشدة دورا حيويا في توجيه الأرواح الأقل تطورا، وتقديم الدعم والحكمة عبر العوالم الروحية والجسدية.
ثم يتحدث عن الهدف من الحياة، ويقول الرسالة الأساسية للكتاب هي أن الحياة الجسدية هي مدرسة للروح، وأن الهدف الأسمى هو النمو الروحي والتعلم وتطوير الوعي من خلال التجارب المختلفة. ثم يمر بعدها إلى التحدث عن التغلب على الخوف من الموت. يقول نيوتن: فمن خلال فهم طبيعة الروح ورحلتها الأبدية يساعد هذا الكتاب القراء على التغلب على الخوف من الموت، ويوفر منظوراً مطمئناً للحياة والموت. وخلاصة الكتاب متابعيني الكرام، فهو يقدم رؤية عميقة ومفصلة للعالم الروحي حسب رؤية نيوتن، تتجاوز المعتقدات الدينية التقليدية وتستند إلى تجارب مباشرة لأفراد عاديين. فهو ليس مجرد كتاب عن الحياة بعد الموت، بل هو دليل لفهم الغرض من وجودنا وكيف تتشابك أرواحنا في نسيج الوجود الكوني. ويترك هذا الكتاب القارئ بشعور من الأمل والفهم الأعمق لذاته، وإدراك أن رحلة الروح هي رحلة أبدية من التعلم والتطور. وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم. شكرا على متابعتكم. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم.